بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في موضوع جديد إن شاء الله هنبدأ بيه، اللي هو إزاي تعمل ديزاين للبيم إذا كانت continuous beam، أو ممكن الكلام ده ينطبق على البلت إن سيكشن، اللي هو الكاميرا fixed from both sides، ممكن تكون fixed from one side وهنج. المهم إن هي ممكن تخش في الاستاتيكالي انديترمينت سيستم، يبقى عندك بنجنج مومنت نيجاتيف وبنجنج مومنت بوزيتيف. والطريقه بتاعتنا هنبدا ان شاء الله بالكونتينوس بيم. الطريقه الاولانيه اللي بيسموها الاستيك ميثود اوف ريديستريبيوشن، بيعمل اعاده توزيع للبنجنج مومنت، بياخد 10% من النيجاتيف وبينقص النيجاتيف اللي فوق السبورت، وبياخد جزء بيضيفه على البوزيتيف. حضراتكم عارفين هذا الكلام، وعدى علينا في المواصفات في الخرسانة انه عند السبورت شايله جزء، فالكود بيعمل allowance ان انت تعمل redistribution في المومنت. بنفتكر مع بعض الجداول اللي هي الاشكال: الدبليو شيب والام شيب والاس شيب والاتش بي شيب والسي شيب والال شيب والدبليو تي والاس تي والاتش اس اس والبايب والاي اس تي ام المناظر، وقيمه الاف ييلد والاف التيميت لكل نوع من هذه الانواع. بالنسبه للاي اي اس سي اللي هو الامريكان انستيتيوت اوف ستيل ستراكشر، هو عمل جداول تيبلز 23. في هذه التيبلز بيتتبع قيم النيجاتيف والشير للحالات المختلفة من اللودينج ومن السبورت كونديشن: سمبلي سبورتد، كونتينوس 2 سبان، كونتينوس 3 سبان، 4 سبان، حمل كونسنتريتد لود، حمل يونيفورملي ديستريبيوتد لود. بنفتكر مع بعض بالنسبة لكاميرا فيكسد فروم بوث سايدز، بيبقى عليها بنجنج مومنت دبليو ال تربيع على 12 من الناحيتين، والرياكشن دبليو ال على 2 ودبليو ال على 2. الشير فورس دايجرام دبليو ال على 2 ودبليو ال على 2. لما هو بيشيل السبورت ويستبدلها برياكشنات، فبيسمي الشكل ده فري بادي دايجرام اف بي دي. والبنجنج مومنت اللي هو دبليو ال تربيع على 12 دبليو ال على تربيع على 12 في نيجاتيف، احنا بنرسمه في ديل السهم، ودبليو ال على 24 لان احنا بننزل بارابولا دبليو ال تربيع على 8 في النص، فبالتالي 3 على 24 ناقص 2 على 24 تساوي دبليو ال تربيع على 24. لكن هم بيرسموه، لما حضراتكم بتشوفوا كتب الستراكشرال اناليسيس عاده بيعتبر البوزيتيف سايد فوق والنيجاتيف سايد تحت، فالبارابولا بيروح قلبها في الرسمه وبيعتبر الجزء. يعني مثلا هتلاقي البنجنج مومنت دبليو ال تربيع 12 مرسوم لتحت، ودبليو ال تربيع 24 مرسوم لفوق. ده الجدول اللي هو بيدينا قيم الام ماكس والمينيمم او الشير فورس والديفليكشن في حاله فيكسد اند بيم، وبالحاله الثانيه فيكسد اند بيم وعندنا كونسنتريتد لود بي موجود في الوسط. عشان ده جزء برضو من الجدول اللي هو بند 39 كونتينوس بيم 3 ايكوال سبان، وده البنجنج مومنت بهذا الشكل زي ما حضراتكم شايفين. الجزء النيجاتيف رسمه تحت والبوزيتيف رسمه فوق، والشير طبعا كمان ان احنا بنعتبر ان الشير بوزيتيف لفوق، فهو متطابق مع الرسمه بتاعتنا. كونتينوس بيم طبعا والفيكسد اند بيم بتديني استعمال كويس، لان انت بدل ما القطاع كنت بستعمل البوزيتيف ماكسيمم بالنسبه للسامبل بيم دبليو ال تربيع على 8
وانت دلوقتي عملت انتجريشن مع اجزاء تانية سواء بالفيكسيشن، فاصبح عندك ام نيجاتيف ام بوزيتيف، وبالتالي القطاع بتاعك اصبح ايكونوميك. بالاضافه الى ان احنا هنشوف ان شاء الله في البلاستيك الاناليسيس قيمه التحمل بتزيد بالنسبه للفيكسد اند مومنت، لان احنا لما جينا نحسب البلاستيك اناليسيس الزد اكس قلنا ان في بلاستيك هنج بتتكون، والبلاستيك هنج بيحصل كراك لما اللود يفضل يزيد لغايه ما قيمه المومنت بتوصل للام بلاستيك. وده برضو جدول اخر بالنسبه للاسبانات اكثر في العدد ومش واضح للاسف لان المصدر مش واضح، فانا بس نقلته برضو من الجدول 3/1/23 من كتاب مستر باولز حسب التصميم القديم شويه، كتاب الدكتور باولز اللي هو Structural Steel Design. بيقول لك ان انت مسموح لك الاي اي سي سي اذا كان القطاع بتاعك كومباكت، يعني بيحقق اللامدا بي بالنسبه للفلانج وبالنسبه للويب في المنطقه اللي هي الهوريزونتال. اذا كان القطاع كومباكت وكونتينيوس بيقول لك الكونتينيوس بيم ار ديزايند سيميلر للسمبل بيم. A major difference بين الاثنين that if the section is compact and is not cantilever، اهم حاجه انه ما يكونش cantilever. Section may be designed on the basis of using either 9/10 largest negative في الاسبان او positive based على maximum positive from moment diagram زائد 1/10 average بتاع النيجاتيف زي ما هنشوف ان شاء الله. whichever the largest، بتشوف مين فيهم الام نيجاتيف وام بوزيتيف. اللي يهمنا القيمه الكليه whichever 9/10 ام نيجاتيف او ال 10% من الافريج. بس الحالات بتاع these moments are based on the gravity dead ولايف وديد ولايف واس. بيقول لك اذا كانت rigidly if the beam or girder is rigidly framed into the column then moment value for the column at that point can be also reduced 10%. نفس الكلام حديثا من كتاب بروفيسور ألان ويليامز بيقول لك redistribution in continuous beam and frames after plastic hinge has formed. بيحصل redistribution in an indeterminate structure. The formation of single hinge in the structure does not cause collapse. لما بيحصل single hinge ما بيحصلش collapse، بيرجع بيحمل الأحمال، والميزة إنه النيجاتيف بيرجع يزيد شوية والبوزيتيف بيفضل يزيد من WL على 24 بيفضل يزيد. Structure can continue to support increasing load while the moment at the hinge remains constant at the value of M plastic and the moment on either location continue to increase. وبيقول لك ان الموضوع ده مشروح في الاي اي سي سي 360 سيكشن بي 3/7. نفس الكلام النيجاتيف بيقل ب1/10 والبوزيتيف بيزيد ب1/10 من الافريج عند الادجيسنت سبورت. بيقول لك the same principle may be applied on beam column providing ان الاكسيال فورس في الكولم does not exceed 0.15 phi c الى اخره. طيب يبقى اذا عندنا حاله اللي هي 2 كونتينيوس بيم ب2 سبورت، عندي هنا دبليو ال تربيع على 8 وعندي هنا دبليو ال تربيع على 14 اللي هو بيسمى 0.07 دبليو ال تربيع. رسم هو البوزيتيف فوق والنيجاتيف تحت. ايه اللي حاصل؟ اللي حاصل ان احنا هننقص دي 10%، يبقى الام نيجاتيف فاينل دبليو ال تربيع على 8 لان هي هنا 0.125 في 9/10 الفاينل بتاعها 0.1125 اللي هو ده الشكل قبل الريديستريبيوشن وده الشكل بعد الريديستريبيوشن. يبقى الام نيجاتيف 0.1125 دبليو ال تربيع. تعال نشوف البوزيتيف. بما انك نزلت 10% في الجزء ده، وانت عشان تاخد البوزيتيف في الاسبان لو تصورت ان نص عند الحته دي وده مثلث دبليو ال تربيع 8، فالجزء الوسطاني هيبقى دبليو ال تربيع على 16 يعني نص ده، خد منه 10% وزود. فلو خدتها حسابيا هتقول 0.1 WL تربيع في نص او الافريج بتاع ال 0.125
يديك 0.00625. بما ان انت كان عندك 7 من 100 هتضيف القيمه دي عليها، هيبقى عندك WL تربيع 7% زائد ال 0.00625 يعني WL تربيع 0.07625. ننتقل لمثال محلول، بس نستأذنكم ان احنا ان شاء الله نكمل في المره الجايه. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.